انسوا أي طريقة جربتوها للكنافة بالقشطة وجربوا طريقة الحلواني اللي اعتمدتها من سنين واستحالة أغيرها. من غير بقى ما تغلفي الكنافة بالسمنة هتعمليها باحترافية ولا أجدعها حلواني. جربوا الطريقة دي وادعولي بجد. نبدأ كده على طول ونشوف هنعملها مع بعض ازاي. اول حاجه انا معايا كده نص كيلو من الكنافه، استخدمت الكنافه الملونه. تقدري تستخدمي اي كنافه متوفره عندك، هي فرق اللون بس مش اكتر من كده. ببدا بقى اقطع الكنافه معايا، ويا ريت تفتتيها بايديكي وبلاش الكبه. ليه بقى؟ لما بتبقى مشعره بالشكل ده بتحسي بطعم الكنافه، بيكون طعمها حلو قوي قوي، وكمان القوام بتاعها بيكون ممتاز. غير اللي بتكون مفرومه في الكبه ناعم، القوام بتاعها بيكون مختلف، وكمان التقطيعه بتاعتها هتلاقيها مختلفه وما بتحسيش بطعم الكنافه زي دي. كده الكنافه جاهزه معانا تمام. هنضيف دلوقتي بقى عليها 4 معالق كبار من السكر البودره، وهبدا اغلف الكنافه بالسكر البودره كويس جدا. فايده السكر البودره هنا بيدي لها لون حلو قوي، ده غير ان هو بيعمل على تماسك الكنافه. هنغلف الكنافه بتاعتنا كويس بالسكر، وهنحضر الصينيه بتاعتنا. وانا عن نفسي بفضل الصواني الالومنيوم دي مقاس 28، تقدري تعمليها برده في مقاس 30. اهم حاجه كميه السمنه اللي هتضيفيها في الارضيه تكون كميه كويسه، والسمنه تكون مرمله بالشكل ده، ما تكونش سايحه، لان لو سايحه تاخد طبقه خفيفه قوي. واحنا طبعا عايزين كميه كويسه في الارضيه، لان انت عشان تاخدي كنافه حلوه الكنافه يعني سمنه. حطيت بقى تلتين الكنافه في الارضيه بالشكل ده، وبدات اعمل لها طوف بايديا. وهنجيب برده صينيه اصغر منها ونبدا نضغط عليها كويس جدا، ودي مرحله مهمه قوي عشان تاخدي الشكل اللي شفتيه معايا في البدايه. تضغطي الكنافه كويس جدا تطلع معاكي اسطمبه. دلوقتي هنبدا نحضر كده مع بعض القشطه، عباره عن 3 اكواب من الحليب، والحليب هنا مغلي وبارد. هضيف عليه 4 معالق كبار ممسوحين من النشا، المعلقه تكون ممسوحه، ومعلقه كبيره من الدقيق. ميكس الدقيق مع النشا بيدي قوام كريمي وحلو قوي قوي. وهضيف معايا فانيليا، هقلبهم الاول على البارد وبعد كده ارفعهم على النار. لو متوفر طبعا عندكم قشطه يبقى حلو جدا، قشطه بقى من وش الحليب، قشطه من العلب الجاهزه، بتدي طعم حلو قوي قوي وكمان غني جدا. بضيف الكريمه وهي سخنه، وببدا اوزعها بالشكل ده، وبسيبها لما تبرد. زي ما انتم شايفين كده هي بردت معايا. وبعد كده هوزع التلت الاخير من الكنافه. زي ما قلت لكم انا بقسم الكنافه التلت والتلتين، التلتين بيكونوا في الارضيه بيبقى قاعده كويسه، وكمان بنعمل جوانب، والتلت التاني بضيفه فوق الكريمه بعد ما بردت. واهم حاجه تسكني الاطراف عشان الكريمه طبعا ما تخرجش معاكي. طبعا ما تضغطيش عليها من فوق، هي طبطبه كده خفيفه قوي كده على ايه، على الكنافه. بعد كده هنضيف لها السمنه. معايا كده كوبايه من السمنه، نص كيلو من الكنافه بياخد كوبايه من السمنه، حجمها 250 مللي. هنضيف السمنه بتاعتنا نوزعها بالشكل ده في الاطراف الاول، بعد كده تضيفيها كده في النص. وكده هي جاهزه معاكي تمام. بدخلها الفرن على درجه حراره 180، رف وسطاني. اول ما تاخد كده معاكي لون من تحت وتبدا كده تخلع من الجوانب بالشكل ده، بروح فاتحه عليها الشوايه تتحمر، وبعد كده هبدا اطلعها وهي سخنه كده، ببدا اقلبها على طبق التقديم. بالنسبه للشربات، شربات الكنافه بيكون تقيل وبارد عشان تبقى مقرمشه كده من بره وبرده طريه من جوه من الكريمه. انا الشربات بالنسبه لي عملته لكم قبل رمضان خالص. عملت كميه كيلو السكر، بضيف له نص لتر من الميه، يعني كميه السكر نصها ميه، وعصير ليمونتين كبار، وبضيف عسل جلوكوز لو متوفر بيديله قوام حلو قوي قوي. طبعا بيغلي على النار لمده 12 دقيقه، وبعد ما يبرد بعبيه في البرطمانات. بنبدا بقى نوزع الشربات زي ما انتم شايفين كده على الكنافه، ونسيبها بقى لما تتشبع براحتها خالص. وبكده نكون حضرنا احلى صينيه كنافه بجد ممكن تاكلوها في حياتكم. مفيش احلى من كده. جربوها على الطريقه دي والله هتدعولي. وبكده فيديو النهارده يكون خلص. اتمنى يكون عجبكم. يا ريت طبعا لو عجبكم تدعموه باللايك والشير عشان يوصل لكل الناس. واشوفكم على خير ان شاء الله في وصفه جديده، ومع الف سلامه.